في شباك الحارس خميس الثامري. شوفوا الإعادة، رأسية أولى من رامي البدوي، يبدو فما لمس من أكوستا، نشاهدوا من زاوية أقرب. هذا حمزة الأحمر بعد تنفيذ الركنية، رجعت الكرة الثانية، لمسة أولى. مدرب النجم الرياضي الساحلي خرج النقاز اللي هو بدا اصابه، لكن حب يحافظ على نفس النشاط الهجومي نتاع الرواق اليمين، دخل اللي هو علي البريقي، نعرفوا عنده نفس هجومي كبير، وفي اول ظهور ليه، اول كره ليه، في اول يجيب ضربه جزاء. يجيب ضربه جزاء. تغيير كان ناجح بصراحه، ومباراة ارتقت للمستوى الفني اللي انتظرناه من الطرفين بصراحه، وضافت لعب ومباراة exemplaire تنجم تكون في البطولة نتاعنا. واضح. بعد شوية طبعا نذكروا مع المباراه. ثاني حاجه، الهدف نتاع الثاني، هذايا هو اللي حبيت نحكي عليه، نتاع مرعي. سليم بن بالقاسم، معناها التمريره الجميله، معناها تمريره ذكية برشا، اخزر ثلاثة اربع لاعبين في الهواء خليهم، معناها l'appel نقولوا déclenche la passe. اول حاجة l'appel نتاع مرعي. هذوما الثنائيات هذوما، معناها الحاجات هذوما تبني عليهم النجم الرياضي الساحلي. لانه فما تفاهم بعيد برشا، يعني كان بعيد عن المنافسات، عنده برشا. بطبيعة الحال، لانه مده 30 دقيقة كان النادي البنزرتي ما نقولوش مسيطر، ولكن ماخذ اللعب وكان ماخذ l'ascendant 30 دقيقه، ولكن بعد الهدف هذايا شفنا انه النادي البنزرتي تمس معناها معنويا.